السلام عليكم الزينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وكي توصلكم la vidéo تكونوا في افضل صحة واحسن حال يا رب العالمين. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم حبيتكم تصليوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. ومن هذا المنبر نوجه تحية للمشتركات الجدد اللي دخلوا للقناة وخلاو لي des commentaires في الفيديو اللي فات. نقول لكم حبيباتي شرفتوني والقناة بكم كبرت. اما المتتبعات تاوعي الوفيات اللي راح نخلي اسماواتهم لهنايا، ونقول لكم نحبكم بزاف. واليوم جيت بهذا الفيديو spécial للبنات اللي يخليو لي ديما في les commentaires وي insister و عليا، ومن بين هاد البنات كوثر اللي نقدم لها تحية من هذا المنبر. والله يا البنات ما نعرفها، شغل متتبعه ديما ديما تكون حاضره. هذا الفيديو جبتو spécial ليها، قالت لي ديري لنا كل حاجة وحدها وصوري لنا ب les détails هكا باش ندو افكار. و la vidéo تاع اليوم spécial ليها. والبنات جداد اللي التحقوا بيا في القناة، كاين شي صوالح déjà راني partagé تهم معاكم في les vidéos القدم، المتتبعات اللي معايا من البداية راهم شافوهم. نبداو على بركة الله بهذا ال coffret اللي ثاني لقى اعجاب كبير، سواء في فيسبوك كي حطيته وين ما نحطو يلحقوني بزاف تاع les messages عليه. هذا البنات كما قلت لكم coffret تاع les accessoires وكامل. شوفوا كيفاش داير، حليته معاكم باش تدو فكرة على الموديل. جاي صغير مليح، فيه وين تحطي كامل les accessoires تاعكم، يعني يرفد بزاف ما شاء الله، و même ما يحكمش بلاصة كبيرة، يعني الحجم تاعو صغير. شوفوا البنات التفاصيل اللي فيه، والله غير شباب، même la couleur تاعو تهبل. ال prix تاعو والله ما على بالي exact شحال، mais احتمال يكون 350 حتى 400 mille. كامل راهم بهذا السومه. والبنات اللي يسكنوا في مستغانم وكامل نقول لكم وراني شايفتهم، راني شايفتهم عند Maison Moderne. انا نشري عليه بزاف وديما نروح عنده، ديما يدخل جديد. شايره les prix تاعو شوية طالعين، mais تلقاو عنده اللي حب صوالح كيما هكا. وفضلا حبيباتي اللي وصلت حتى لهنايا دير les j'aime باش la vidéo تلحق الاكبر عدد من المتتبعات، وتخلي لي abonnée اذا ما كانش دايرة abonnée، وتخلي لي commentaire شباب كيما هي هكا باش العائلة تاعنا تكبر وتفرحوني. ودوك حبيباتي نروحوا les accessoires كامل راني شريتهم، نوريهم لكم بال détail بالحاجة بالحاجة، ونقول لكم les prix اللي راني متفكرتهم هكا باش تدو فكرة. شوفوا البنات هاد les boucles بزاف شابين يطبعوا ما شاء الله كي ديروهم. هادو كنت شريت 3 منهم، زوج كنت مديتهم وبقاو لي هاد الصغار. وكي نشفى على la boutique اللي شريت من عندها ولا نحط لكم هنا حبيباتي ون partager معاكم، خاصة البنات اللي يسكنوا في الغرب. كيما هادوك الولا كنت شريتهم من عند حاليتيم، bijoux حاليتيم معروف في مستغانم ومعروف partout. وهادو البنات ال argent هادو كانت جابتهم لي صاحبتي cadeau، والله ما على بالي عندها مده شوية ملي شراتهم لي، ما على باليش ال prix تاعهم exact، mais normalement 40 mille. ودوك نروحو لهذه نشوفو واش كاين داخلها. ثاني كان جاتني cadeau وخبيتها من عند الزوج ربي يحفظه. شوفوا ما شاء الله شحال شابه. دروك نشوفوا واش كاين داخلها. البنات اللي راهي جديدة في القناة وما شافتش هاد الهدية تتوقع واش كاين داخلها. المهم البنات شوفوا لي شحال شابه من برا ما شاء الله. دوك نفتحها معكم ونكتشفوا مع بعض واش كاين. حبيباتي الغاليات ما تنساوليش ال j'aime، اللي راهي تشوف la vidéo تهبط درك دير les j'aime برك، هذا واش نطلب منكم. نكملوا نشوفوا واش كاين. شوفوا لي فيها parure تاع فضة. البنات اللي حبوا الفضة يخليوا لي commentaire، انا من محبين الفضة على بها يعرفوا واش نحب. جاب لي هذا الموديل بزاف شباب، يعني ديريه في الدار هكا جاي خفيف هايل، فيه des boucles وخاتم و même سلسلة. هاي ليكم كيفاش داير، جاي على شكل قلب يهبل شباب وبزاف classe. وهي ليكم سلسلة ثاني جاية simple رقيقه. هاي ليكم سلسلة جاية رقيقه تاع كل يوم. وبالمناسبة حبيباتي هذو كامل les accessoires اللي راني شريتهم واللي جابوهم لي كامل وريتهم معاكم اليوم في هاد la vidéo، يعني ما عندي حتى حاجة واحدة اخرى اي مخبيه، ما على باليش est-ce que نزيد ولا ما نزيدش. خليوا لي ارائكم في les commentaires وقولوا لي واش خاصني واش ما خاصنيش. هنا هاد البنات شوفوا هاد المناقش شحال شابين، جايين سواغي تلبسوها هكا مع robe soirée ولا اللي يحبوا les accessoires. يعني انا ديت حاجة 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 من كل شيء، ما كثرتش parce que ما نديرهمش بزاف، يعني عندي منقوش ما دائما دايراتو على هذيك ما على باليش بهذو الامورات بزاف، شريت شوي شوي. هاوليكم كيفاش داير الموديل. ودوك نروحو نشوفو العشق تاعي الابدي. هادو راني شاريه منهم 3 parce que نبغيهم ويعجبوني في اليد. هذا ال bracelet شوفوا لي شحال شابه. هذه كنت شريتها في الاسي، خلصتها ب120,000. بزاف شابه، même تطبع اليد، يجو معاها الخاتم و même السلسلة تاعها والمناقش. انا كنت شريت غير ال bracelet. شوفوا لي هاد المناقش تاع les vis، هادو ثاني كنت شريتهم مع هذاك اللي وريتوكم الاول، شريتهم زعما paquet complet، خلصتها ب80. مازال خاص واحد ما على باليش وراه، كانوا عندي 3 و même هذوك المدورين جو فيها 3، سما 6 ب80 و acier inoxydable ما يخسروش. même هاد المناقش كنت خلصتهم ب50,000، ثاني بزاف شابين، جايين فيهم les perles ما راحش يبان مع الاضاءة. وهاد la chaîne وريتها لكم مكرفصه شوية parce que جاية طويلة، ما عرفتش كيفاش نسقمها، mais بزاف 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 شابه للبنات اللي يحبوا الحاجة ال simple، تجي هابطة على الصدر. المهم شابه بزاف. هذه كنت شريتها bon prix، وقيله ما نقولكم 40 ولا 50، promotion عند الياس Bijoux، معروف عنده فروع بزاف في مستغانم، في وهران، وفي بجاية، وفي تيزي وزو، وفي Alger، عنده فروع partout. و même السلعة تاعو مشي دايرة، يعني مشي كامل يبيعوها. هاي ليكم وريتكم التفاصيل تاعها، تجي هابطة على الصدر. كنت لبستها في ال fiançailles تاعي مع قفطان simple، يعني جات بزاف شابه وجاية رقيقه بزاف. البنات اللي يحبوا simple غادي تعجبهم. شوفوا لي هذا الخلخال شحال شباب هذا، ان شاء الله باذن الله اذا كنا من الحيين راح نتصدر به مع صباط في ال doré، بزاف يطبع الرجل ما شاء الله. ال prix تاعو 150,000. ونروحو لهذا ال gourmette تاع ال bibelot اللي ربي ما كتبناش باش ندوها في الذهب، كنت شريتها في الاسي، بزاف شابه ان شاء الله ما تفسدليش. les motifs تاعها بزاف عجبوني، و même تطبع اليد ما شاء الله. فولي شحال شابه. هذه ثاني كنت خلصتها ب100,000 ولا 150,000 من طوابل تاع مدينة جديدة، شريتها من وهران. وهذه ثاني بزاف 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 شابه، تزيد النص في اليد والله. بالنسبة les bracelets كنت شريت 3، شوفوا ليش حشابه هذه، كنت شريت 3، الاولى اللي وريتها معكم وهذو زوج لي بزاف فيهم بركة. هاي ليكم كيفاش جات، ربي يبارك. وهذا ال parure هذا ثاني بزاف بزاف شباب تاع لويز، جاي simple و classe en même temps. كيما قلت لكم البنات اللي يحبوا simple ويحبوا حاجة رقيقه وحاجه classe هذا النوع يعجبهم. عامليكم les boucles تاعهم بزاف شابين، فيهم les perles، حاجة simple وماهيش مطلصه partout، يعني ما تلقاوهاش partout. هاي لكم ال gourmette تاعو كيفاش دايرة. هنا كنت عبرتها معاكم باش تشوفوا الموديل شحال شباب. شوفوا لي السلسلة بسم الله ما شاء الله. تهبل. وحبيباتي راح نكمل معكم السلسلة ان شاء الله، يعني كل مرة نبارطاجي معكم حاجة déjà راني مكملتها من كل شيء، هكا باش الفيديوهات تاوعي يجوكم منظمين، واللي بغات تدي افكار كامل تديهم بدون لخبطة. يعني على بالي بلي كل مرة نحل معكم une valise ومشي مرتبه، سما تتشوشوا شوية. وهنا حبيباتي كنت نوريلكم في السوايع راني ديتهم معايا، راني دايا زوج. هذه كنت شريتها في ال fiançailles تاعي وما لبستهاش، لبست ال doré. شوفوا شحال شابه هذه. Normalement l'original كنت خلصتها ب460 وما على باليش. هاوليكم موديل كيفاش داير، يعني ما لبستهاش بزاف، لبستها بالك 3 fois ولا 4 fois برك، وبالخف نحيها. بالكم برك تتكلخ لكم، لانه même انا كي جيت نصور هاد la vidéo لقيت فيها هكا بلايص حايلين، ما عرفتش est-ce que انا حكمتها بالماء ولا كيفاه. المهم normalement l'original ما نعرف. وشوفوا لي هاد ال noir، هذه هايلة، هذه بزاف شابه، ماهيش تاع كل يوم، تاع مناسبات، تلبسيها مع قفطان ولا مع عباءه ولا جاية perlée بزاف و chargée و même ثقيلة، تاع مناسبات. هنا كنت نوريكم بلي نقصت منها بصح جاتني كبيرة، même الاولى كنت نقصت منها. شوفوا لي شحال شابه، هنا كنت لبستها معكم باش تشوفوها شحال شابه. هذه normalement دايرة فاني 400 وحاجه. وهنا حبيباتي نكون وصلنا لنهاية la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم. واذا كاش ما راني ناسيه كاش عفسه ولا تفكرتوها كي شفتوا la vidéo خليولي في les commentaires. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تنال اعجابكم ويعجبكم هذا النوع من الفيديوهات، وخليولي في les commentaires اي حاجة باغية نبارطاجيها معكم ان شاء الله. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.